السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ، جيت في هذا اليوم في هذا الفيديو هذا غادي نديروا واحد الدرس اللي هو لو ديفلوبمون اي فاكتوريزاسيون 3 اني كوليج. غادي نحاولوا هذا الدرس هذا نقسموه على جوج ديال الاجزاء باش هكا ما يكونش يكون شويه يجيب واحد السهوله احسن. الوغ اول حاجه غادي نشوفوا في الجزء الاول هي premièrement on va voir le développement. بالعربيه ديفلوبمون هو النشر. هادشي هذا راه كنتو شفتوه في السنوات الماضيه. دابا هنا غادي نديرو لكم كوم تي رابيل وغادي نزيدو لكم فيه شي شويه. اذا هنا اول حاجه غادي نشوفوا لي بروبريتي، واحد لي 3 بروبريتي اللي خصكم تكونوا عارفينهم. الوغ عندنا مثلا A B C D D وعندنا et K des nombres réels. Des nombres réels, c'est-à-dire أعداد حقيقية. A B C D غادي تكون et K غادي تكون واحد الأعداد حقيقية. داكوغ. ألوغ لا بروميير بروبريتي اللي كتكون عندنا هنايا هي K A فاكتور دو A بلس B، يعني K عامل ل A بلس B أشنو هي؟ هي K A بلس K B، c'est-à-dire K مضروبة في A يمكن نكتبوها بهذا الشكل K نقطة A، ويمكن نكتبوها بحال هكا K A بلا ديك النقطة بلا والو، يعني إما هكا مكتوبة في أو نقطة أو ما كاين والو بيناتهم، كتعني دائما عملية الضرب. مزيان. إلا كان عندنا K في A ناقص B، يعني إلا كان عندك هنا ناقص كيكون عندك حتى هنا ناقص، هادي لا بروبريتي 2. داكوغ. و لا بروبريتي 3 هي هادي في لا فاكتوريزاسيون، في بليتو في الديفلوبمون. Alors A plus B عامل facteur de C plus D est égal à C, A multiplié par C, A multiplié plus A multiplié par D plus B multiplié par C et B multiplié par D. Alors لاحظوا مزيان هنا شنو وقع. هنا ملي تيكون عندك واحد العدد فاكتور ديال واحد العدد اخر. الوغ هنا مثلا عندك هنايا A غادا تكون A فوا سي و A فوا دي. ها هي A فوا سي زائد A فوا دي. داكوغ. عاود كنمشيو ل B فوا سي زائد B فوا دي. ها هي B فوا سي زائد B فوا دي. هادو هما لي بروبريتي اللي غادي نخدمو بهم لا ديفلوبمون اللي هو النشر، عملية النشر. داكوغ. هنا غادي نعطيكم واحد الأمثلة باش ممكن تفهموا اشنو هي، باش تزيدوا تعمقوا شوية في هذا النشر هذا لو ديفلوبمون. الو باغ اكزومبل عطيناكم ان اكزومبل غادي ناخذ امثله باش نحاولوا نفهموا مزيان. مثلا عندك moins 4 facteur de y moins 2. Alors في هذا l'exemple غادي يقول لكم développer et simplifier. La question هي développer et simplifier. Développer et simplifier
يعني انشر وبسط. انشر ديفلوبي هي انشر، سامبليفي هي بسط. مزيان. الوغ هنا عندنا موان 4 فاكتور دو إيكغيك موان 2، راه بحال هنا عندنا ملتيبليي، غير هي ما مكتوباش كيف ما قلنا، ما غاديش نديروها. ملي ما كنديروهاش راه بحال ملتيبليي، بحال كانت، بحال ما كاين والو، بحال كاينه نقطه، بحال سي لو ميم تروك. داكوغ. إذا اش غادي نقولو؟ موان 4 كو ملتيبلي إيكغيك، موان 4 ملتيبلي بار إيكغيك هي بلا ما نديرو ديك ملتيبليي، كنحطوها نيشان موان 4 إيكغيك. عاوتاني هنا لاحظ معايا موان 4 ملتيبلي بار موان 2. اولا غادي نشوفوا موان ملتيبلي بار موان. هنا خصكم تعقلوا على هذه الاشارات، راكم شفتوها في السنوات الماضيه. ملي تيكون عندي واحد العدد سالب مضروب في واحد العدد اخر سالب، اش غيعطينا؟ عدد موجب. غيعطينا واحد العدد موجب. هذه خصكم تعقلوا عليها. بيان سور الا كان عندي واحد العدد موجب مضروب في عدد سالب غيعطينا عدد سالب. هذه خصكم تكونوا عاقلين عليها، هي باش نخدموا دائما. بحال دابا هنا لاحظوا معايا عدد سالب موان 4 عدد سي نيجاتيف، سي ان نومبر نيجاتيف، عدد سالب مضروب في موان 2 كذلك موان 2 عدد سالب. اذا موان بار موان اش غيعطيني؟ بلس. ها هي بلس، و 4 فوا 2 سا دون 8. وهكذا احنا نشرنا، اي اون ا ديفلوبي. دونك هنا حدنا ما كاين ما نسامبليفي وما كاين والو، كتبقى هكا مكتوبه هكا. ناخذ ان اوتر اكزامبل. باغ اكزامبل موان y بلس 2 موان y بلس 2 facteur de y moins 3. y moins 3. alors هنا اشنو عندنا؟ هنا عندنا هاد القاعده هذه a زائد b في a في c زائد d. داكوغ. هنا ما كيبانلكش لو موان، ولكن واخا يكون لو موان انا وريتكم كيفاش كتعاملوا معاه. بحال دابا هنا عندك ناقص y مضروب. دابا هنا غادي تعاملوا y هي الاولى، هاد ناقص y مع من غادي تكون؟ غادي تعامل غادي نضربوها في هذه، وعاوتاني هاد ناقص y غادي نضربوها في ناقص 3. داكوغ. الوغ نمشيو بحال هكا. ناقص y مضروبه في زائد y. هنا مكتوبه y راه عندها الزائد، غير ما كنكتبوهاش. ملي كتكون واحد العدد موجب ما كنكتبوش قدامه بلس، ملي تيكون سالب فين كنكتبو قدامه لو موان. داكوغ. الوغ موان y كو ملتيبلي y سا دون كوا؟ دونك موان مضروب في البلس غادي يعطينا موان. ها هي. و y كو ملتيبلي y، دونك y كو ملتيبلي y كما شفتو في القوى هي y او كاري. y او كاري. داكوغ. من بعد غادي نمشيو للجوج. هاد الجوج عاوتاني غادي نضربوها في y، وثاني زائد جوج مضروبه في ناقص 3. الوغ هنا عندنا زائد جوج مضروبه في زائد y plus y plus 2 que multiplie plus y. Ça donne combien? Ça va nous donner plus مضروبه في plus غادي تعطينا plus 2 que multiplie y غادي تعطينا 2 y. عاود 2 plus que multiplie moins هي غادي تعطينا موان. عدد لا 2 que multiplie 3 ça nous donne 6. On va voir est-ce qu'il y a quelque chose à simplifier. واش كاين شي حاجه اللي غادي نبسطو هنا؟ هنا ما عندنا ما نبسطو، عندنا موان y أوج جوج زائد جوج y ناقص 6 كتبقى هكاك. دونك هنا اشنو درنا؟ اون ا ديفلوبي هاد ليكسبرسيون ماتيماتيك. مزيان. دابا الا كانت عندنا مثلا 4x moins 2 باغ اكزومبل، غادي نديروها هنا 4x moins 2, d'accord, facteur de 3 moins 3x, facteur de 3 moins 3x. alors هنا ايغال ما غاديش تكفاني السبوره، غادي نجي هنا ندير ايغال كوم صا باش تعطينا شي شويه ديال ليسباس. ايغال. كيما قلنا في القاعده غناخذوا 4x غادي نضربوها في 3، عاود 4x غنضربوها في ناقص 3، ومن بعد عاوتاني ناقص 2 مضروبه في 3 وناقص 2 مضروبه في ناقص 3x. غادي نمشيو وحده وحده. 4x que multiplie 3 ça donne combien? 4 que multiplie 3
Déjà plus, c'est plus. Donc, ma le moins. Et dans 4 fois 3, ça fait 12. X. 12 fois X. عاوتاني 4X que multiplie moins 3X. Alors, on a 4, on a plus. واخا ما كتبش راه هو plus. وهنا moins, plus نضربها في الموان غتعطينا moins. D'accord? Ou 4 multiplié par 3, ça donne combien? 4 fois 3, ça donne 12. Ou x que multiplie x, ça donne x au carré. Alors, moins 2 que multiplie 3, moins 2 que multiplie 3, ça, moins mal plus, ça va moins. 2 fois 3, ça fait 6. Alors, moins 2 que multiplie moins, 3x, moins que multiplie moins, ça va plus. 2 que multiplie 3, ça fait 6x. نشوفوا واش كاين شي ما نسامبليفيو هنايا. الوغ عندنا موان 12 اكس او كاري كاينه غير بوحدها، اذا غنحطوها بوحدها ها هي. وهنا عندنا 12 اكس وهنا زائد بلس 6 اكس. الوغ 12 اكس زائد 6 اكس شحال غادي تعطينا؟ 18 اكس. واش نبقى ليا 6 بوحدها ها هي موان 6. دونك هنا اون سامبليفي يعني بسطنا. داكوغ فوالا. Très bien. Alors là, on va passer à autre chose, à un autre exemple. D'accord? Y au carré moins 5, y au carré moins 5, facteur de y au carré plus 4. Y au carré plus 4. D'accord? Alors, هنا égal, on va essayer de développer, d'accord? Pour développer, y au carré que multiplie y au carré. D'accord? هي شنو غادي تكون عندنا y à la puissance 4. هادشي كما شفتو في القوى. D'accord? y au carré que multiplie y au carré est égal à y 2 plus 2. 1 est égal à y à la puissance 4. C'est ce اللي درناه هنا. D'accord? مزيان. On passe. Y au carré que multiplie 4. Ça fait 4y au carré. Au plus, mais à plus, il y a plus. Il y a plus 4y au carré. D'accord? Alors, on a moins 5 que multiplie y au carré. Alors, le moins multiplié par le plus, ratatena, moins. Ah, il y a moins. واش بقى ليا 5 fois y au carré. إذا غنكتبوها هكا 5y au carré. D'accord? عاود عندنا moins 5 que multiplie plus 4. alors moins مع البلس ملي كنضربوا الموان في البلس اش كيولي موان. ها الموان. و 5 fois 4 غتعطينا 20. Voilà. D'abord, on va essayer de simplifier l'écriture. D'accord? Il est égal y à la puissance 4. كاينه غير هي بوحدها غادي نكتبوها بوحدها. ها هي y à la puissance 4. من بعد عندنا plus 4y au carré moins 5y au carré. إذا plus 4 moins 5 هنا اشنو غادي تعطينا؟ moins y au carré. moins y au carré. لأن كانت عندنا plus 4y au carré moins 5y au carré. D'accord? وبقات لينا moins 20. وحنا on a simplifié l'écriture. Donc هنايا شنو درنا؟ on a développé نشرنا et puis on a simplifié ومن بعد بسطنا هذيك l'écriture mathématique. D'accord? مزيان. غادي نزيدو شي شويه دي زيكزامبل باش هكا تكون كملتو مزيان. مثلا عندنا une expression a est égale. هاد l'expression شنو فيها؟ par exemple فيها 4c facteur de 1 moins 3b. 1 moins 3b
Alors toujours il faut développer. يعني خصنا ننشروا هاد ليكسبرسيون ماتيماتيك. هاد السي والبي راهم كيعني واحد العدد من الاعداد الحقيقيه كيف ما بغى يكون. السي كتمثل واحد العدد والبي كتمثل واحد العدد من ديك الاعداد. داكوغ. الوغ هنا شنو عندنا؟ خصنا نديفلوبيو. الوغ 4c que multiplie 1 moins 3b اولا كنقولوا 4c en facteur de 1 moins 3b. باش نديفلوبيوها غادي نمشيو كذلك كنتبعوا القاعده وحده بوحده. راه القاعده تقول k fois a plus b est égal à k fois a plus k fois b. هادشي هاد k هي 4c. 4c غنضربوها في واحد وعاود k هذيك k غادي نضربوها في هاد 3b. داكوغ. اذا 4c que multiplie 1 غتعطينا هي 4c. داكوغ. ها هي 4c. داكوغ. وعندنا هنا 4c que multiplie moins 3b. 4c راه عندها بلس سي كاين بلس هنا واخا ما مكتوبش راه اوتوماتيكمون كيكون بلس. الوغ بلس que multiplie moins شنو بغا يعطيني؟ غيعطيني موان. ها هو. داكوغ. عطانا موان. ها هو موان. ومن بعد عندنا 4c que multiplie 3b. 4c que multiplie 3b. D'accord? Est égal. Alors 4c ها هي كتبقى هي هذيك. هنا 4c يعني 4 fois c fois 3 fois b. يمكن لينا نقولوا 4 fois 3 شحال بغات تعطينا؟ هي 12. دونك موان 12 وكتبقى ليا c fois b fois c ها هي fois c fois b. واخا ما كنكتبوش ديك لا مولتيبليكاسيون ولكن راه قلنا راه سي لو ميم تروك. فوالا. هنا اشنو درنا؟ اون ا فاكتور développé et puis on a simplifié. نشرنا وبسطنا. داكور. الوغ مثلا عندنا واحد ليكريتور اخرى b est égal 2y facteur de 3x plus y. 3x plus y. 3x plus y. الوغ هنا كذلك نفس الخدمه خصنا ننشرو ومن بعد نبسطو. الوغ بوغ ديفلوبي نفس الشيء. هنا عندنا جوج y. هنا بحال عندنا ملتيبليي. اش غادي نديرو؟ غادي نشدو هادي ونضربوها في هادي 2y ملتيبلي بار 3x بلس عاوتاني 2y ملتيبلي بار y. داكوغ. اذا est égal. alors 2y que multiplie 3x plus عاود 2y que multiplie y. داكوغ. égal. alors 2y هنا عندنا 2 fois y fois 3 fois x. يمكن لينا نقولوا 2 fois 3 شحال هي؟ هي 6 yx. y fois x ها هي بلس هنا y fois y كيف ما شفتوا في القوى لي فورس. الوغ هنا y fois y هي y أس جوج y au carré plus 2y au carré. voilà et on a terminé. d'accord. مزيان. نزيدوكم دي زيكزامبل اخرين باش كوم سا ملي ندخلو لي زيكزارسيس ديك الساعه نتوما تخدموا راسكم لي زيكزارسيس باش تشوفوا راسكم واش فهمتوا ولا لا. ومن بعد نشوفوا لا ريبونس انصومبل. الوغ مثلا عندنا سي تيغال 3x موان 4. مثلا سي تيغال 3x moins 4 facteur de 4x plus 1. 4x plus 1 est égal. نفس الخدمه اللي غادي نديرو كناخدو 3x ونضربوها في 4x وعاود ناخدو 3x ونضربوها في 1 ومن بعد عاوتاني ناخدو موان 4 ونضربوها في 4x وعاود موان 4 ونضربوها في 1. صافي وحنا ديفلوبينا. داكوغ. يعني نشرنا باش ننشرو لانه هنايا لاحظوا معايا كان عندي ان برودوي ومن بعد قلبناه ورديناه سو فورم داديسيون ولا سو فورم دو سوستراكسيون. هذا هو الديفينيسيون ديال النشر. النشر هو تيكون عندنا واحد الجداء وكنردوه مكتوب على شكل ماذا؟ جداء وتنردوه مكتوب على شكل مجموع او فرق.
d'accord. Donc غادي نمشيو هنا شنو غادي نديرو 3x que multiplie 4x. إذا 3 fois 4 ça fait 12. x fois x ça fait x au carré. عاود عندنا 3x que multiplie plus 1 هي 3x تبقى هي ما كتبدلش. عاود عندنا moins 4 que multiplie 4x le moins que multiplie plus غيكون moins. 4 fois 4 غتولي 16x. D'accord. عاوتاني هنا moins 4 que multiplie plus 1. Alors le moins مع le plus غيعطينا moins. و 4 que multiplie 1 هي 4. نشوفوا واش كاين شي ما est-ce qu'on peut simplifier هاد l'écriture. Bien sûr كاين ما نكتبو ما نسامبليفيو. Alors 12x au carré. عندك 3x هنا moins 16x. Alors شحال بغات تعطينا؟ بيان سور كنديرو لو سين ديال الكبيره فيهم. عندنا 16 كبر من 3 كنديرو لو سين موان وكنديرو الفرق ما بين 16 و 3 هي 13. دونك 13x moins 4. دونك هنا on a développé et simplifié. d'accord. وهي دائما واخا يجيكم شي سؤال يقول غير ديفلوبي انت راه ملي غدير ديفلوبمون ضروري خصك دير لا سامبليفيكاسيون واخا ما يقول لك سامبليفي راه خصك سامبليفي. d'accord. إذا سي احنا ساليناها. ندوزو نشوفو دي. دي est égal à 3 facteur de y plus 2 y plus 2 d'accord facteur de 4x moins 5 facteur de 4x moins 5. كنظن دابا راه فهمتوا. كيمكن لكم توقفوا لا فيديو وتخرجوها ومن بعد تشوفوا الاجوبه اونصومبل. هكا كتزيدوا تستافدوا احسن. ما غادي غير تبقى كتفرج هكا ما تستافدش. ولكن الا حاولتي تخرجها وتوقف الفيديو وتخرجها ومن بعد عاد تشوف لا كوريكسيون غادي تستافد اكثر. مزيان. الوغ هنا كاين عندنا بزاف ديال الطرق باش يمكن لينا نديفلوبيو هاد ليكسبرسيون ماتيماتيك. اما غناخذوها 3 ونضربوها في هاد العامل هذا بوحدها ومن بعد عاد نشدو داكشي اللي خرجنا ونضربوه في هاد الشيء هذا. اولا نشدو 3 ونضربوها في هاد العامل هذا ومن بعد داكشي اللي خرج نضربوه في هاد y بلس 2. كاين بزاف ديال الطرق. اولا نخليو 3 على برا ونخدمو نضربو هاد العامل مضروب في هاد العامل. داكوغ. وعاد ندخلو 3 نضربوها في كلشي. كيظهر لي هادي اسهل طريقه. اذا غادي نخليو 3 على برا. داكوغ. وغادي نديرو دابا y بلس 2 مع 4x moins 5 هي اللي غادي نخدمو دابا. y plus 2 facteur de 4x moins 5. D'accord. Égal 3. alors غادي نضربو هادي في هادي. دونك هنايا عندنا هاد العامل مضروب في هاد العامل هذا. alors كناخدو y fois 4x. alors اش غتعطينا y que multiplie 4x هي 4xy 4xy. عاود y multiplié alors plus multiplié par moins غتعطينا moins. y fois 5 هي 5y. d'accord. عاوتاني 2 que multiplie 4x يعني عندنا plus مع plus غيعطينا plus. 2 fois 4 ça donne 8 8x. ça donne 8x. d'accord. et après 2 que multiplie moins 5 on a plus 2 on a moins 5 ça fait 2 مع الموان غيعطينا moins 2 fois 5 ça fait 10. d'accord. jusque là ما عندناش المشكل. صايي. الوغ هنا اشنو غادي نديرو غندخلو 3 على كلشي هذا الشيء هذا. نشوفو بعدا واش كاين شي ما يتسامبليفيا. ما كاينش شي ما يتسامبليفيا. الوغ 3 fois 4 ça fait 12 x y. 3 fois moins 5 ça fait moins 15 y. ou 3 fois 8 ça fait 24 x. ou 3 fois 10 ça fait moins 30. voilà. jusque là هنا كنحبسو ما كنزيدوش شي حاجه اخرى. هنا اشنو درنا نشرنا ومن بعد حاولنا نبسطو ليكريتور ديالنا. داكوغ. مزيان. دي احنا شفناها. فوالا جو بونس هذا هو الديفلوبمون. كيف ما شفتوا ديفلوبمون تيكون عندك واحد لو برودوي وكتحاول تقلبو ان سوم ولا ان سوستراكسيون. داكوغ. هذا تيتسمى هو النشر ديفلوبمون. alors là je pense que غادي نخلي لكم quelques
زيكزارسيس واحد تمرين بسيط كنحاولوا تخرجوه. الوغ هاد ليكزارسيس هو هذا اش يقول لك développer et simplifier. Alors développer et simplifier. Alors غادي نعطيكم l'écriture الاولى. Donc a est égal à 4 moins 2x plus 4 fois 2x moins 4. D'accord. هذه A وعندنا B est égal à moins 5x plus 2y facteur de moins 3 plus 6xy. D'accord? Et C est égal à 2 fois x moins 2, 2 fois x moins 2, plus x plus 1 facteur de x plus 3. Voilà. Alors هنا غادي نعرف هنا انا عطيتكم هذا ليكزارسيس، حاولوا تخرجوه في المنزل ديالكم وتكتبوا لي الاجوبه ديالكم في التعليقات، وانا راه غادي نشوف ديك الساعه نصحح لكم ونعرف كيفاش الميساج واش وصل مزيان ولا الميساج ما وصلش. وحاولوا تخرجوه بوحدكم بلا ما يعاونكم شي واحد باش هكا كنعرف فعلا واش وصلكم الميساج مزيان ولا لا. دونك هذا هو الجزء الاول شفناه هو هذا. باقي لنا الجزء الثاني اللي غادي نشوفوا فيه لا فاكتوريزاسيون يعني التعميل، ومن بعد غادي نديروا واحد لا سيري دي زيكزارسيس باش هكذا تكونوا فهمتوا مزيان هذا الدرس الاول. واخيرا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.